وبدينا بسنة دراسية جديدة. إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير. بدنا نحضر مع بعض أحلى lunch box. نحضر أحلى lunch box. اليوم أول يوم بالمدرسة ليوسف، ويوسف اختار lunch box كتير حلو ومرتب. يا سوفا، شو أول شي بدك تحط بال lunch box؟ سندويشة. ورح نحط قنينة حليب أو عصير. يوسف اختار الحليب بنكهة الموز وشوية شوكولا من اللي بيحبها. وهي أول طبقة من ال lunch box صارت جاهزة. وشو بدنا نحط يوسف بهاي الطبقة؟ الكب كيك حضرتيه ماما. وهذا أحلى كب كيك سويته من شان المدرسة، إن شاء الله رح نزل الفيديو. نحط قطعة حبة خيار مغسولة ومقطعة وهدول العنبات، وصار ال lunch box عنا جاهز. وفي خضرة وفواكه وخبز وحليب وكل شي بيحتاجه طفلك ليرجع من المدرسة، وإن شاء الله ألف صحة وعافية. وهلأ رح نسكر ال lunch box. رح نحط ال lunch box بالشنطة. هلا جاهزين. يوسف، شو بدك تقول للمتابعين؟ العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيوت العز والكرم. السلام عليكم.